سلام يا غالين يا محبوبين على قلب الرب. في الحلقة الماضية قلنا أن المسيح عرف نفسه بنفسه، وهذا الشيء بنشوفه في الإنجيل. فإذا بدنا نعرف ماذا قال المسيح عن نفسه لازم نروح إلى الإنجيل وليس إلى أي كتاب آخر. وشرحنا معنى مقولة أنا هو، والآن سنتكلم عن أول مقولة للمسيح تبدأ بأنا هو، وهذه موجودة في إنجيل يوحنا الإصحاح 6 والآية 35. فقال لهم يسوع: أنا هو خبز الحياة، من يقبل إلي فلا يجوع، ومن يؤمن بي فلا يعطش. أحبائي، كان في الإصحاح 6 مناقشة مع اليهود، وكان يدور الموضوع حول موسى لما كان مع شعب إسرائيل في البرية، فالشعب جاع وطلب موسى إلى الله طعام لشعبه، فمكتوب أنه الله أعطاهم المن السماوي. يعني المن السماوي هو عبارة عن رقائق من الخبز وفيها العسل بطعم العسل، وأيضا أعطاهم السلوى، طير السلوى، حتى يأكلوا في البرية. فالمسيح بيقول لشعب إسرائيل أنه ليس موسى أعطاكم الخبز من السماء، لكن أبي هو الذي أعطاكم. وبعد ما بيقول هذا الكلام بيقول: أنا هو خبز الحياة. أحبائي، هذا كلام كتير مهم نحن نفكر فيه، كأنه المسيح عم بيقول أن الحياة التي أعطيت لكم ولآبائكم في البرية أنا مصدرها، أنا اللي خليتكم في الحياة. أيضا المسيح قال هذا الكلام في سياق معين. لما نقرأ في الإصحاح 6 المسيح صنع معجزة، وهذه المعجزة طبعا كل معجزات المسيح هي عظيمة جدا، ومن ضمنها هذه. مكتوب أنه كان في آلاف من الناس تتبع المسيح، وجاعت الجموع، صار لهم ممكن يوم كامل ما أكلوا، والمسيح قال: لا أريد أن أصرفهم إلى بيوتهم جياع. فقال للتلاميذ أنه يعطوهم طعام. فالتلاميذ قالوا للمسيح: من أين لنا طعام حتى نطعم كل هذه الآلاف؟ فالمسيح قال: شو عندكم؟ فقالوا: معنا 5 أرغفة وسمكتين. فالمسيح أخذ 5 أرغفة والسمكتين وبارك هذه الأرغفة والسمكتين، وبعدين قال لتلاميذه: خذوا واطعموا. فمكتوب أن الجميع أكلوا وشبعوا وزاد أيضا معهم. هذه معجزة عظيمة أحبائي. إذن المسيح أطعمهم وأشبعهم، فصاروا يبحثون عن المسيح بشدة وبجد. لماذا؟ لكي يأكل الخبز. والمسيح قال لهم: في الحقيقة أنتم تبحثوا عني ليس لأن أنتم آمنتم بي أو آمنتم بالمعجزة اللي عملتها، لكن أنتم عم تبحثوا عني لأنه أكلتم
وشبعتم، لأنه عطيتكم أكل تاكلوا. ولما بنشوف شو الأساليب اللي عملوها حتى يصلوا إلى المسيح، حتى يأكلوا هذا الخبز ويعبوا بطنهم، مكتوب دخلوا السفن ودخلوا في بحر، ومعروف عن هذا البحر كان هائج كثيرا. وفي نفس الليلة أصلا قبل ما يصلوا إلى المسيح مكتوب أنه صار عاصفة في البحر، والتلاميذ اللي كانوا في السفينة كادوا أن يغرقوا، لكن المسيح هدأ العاصفة وسكن الريح بكلمة. فهدول الناس تخيلوا معي، لأن المسيح أعطاهم خبز ليأكلوا، فدخلوا سفن ودخلوا في هذا البحر الهائج واللي معروف عنه بحر خطر، وخاطروا بحياتهم مشان شو؟ مشان ياكلوا خبز ويشبعوا. في الحقيقة هذا الشيء بيذكرني في وضع اللاجئين وفي وضع المهاجرين اليوم. بشوف ناس كتيرة بيركبوا في سفن بسيطة، بيخاطروا في حياتهم حتى يصلوا إلى أوروبا، حتى يبحثوا عن معيشة أفضل، عن أمان وعن طعام. الناس هدول خاطروا في حياتهم حتى المسيح يعطيهم خبز ليأكلوا. فالمسيح أعطاهم نصيحة، قال اعملوا لا للطعام البائد بل للطعام الباقي للحياة الأبدية. وهذا الطعام الباقي للحياة الأبدية أنا أعطيكم إياه، يقول المسيح. إذن اعملوا لا للطعام البائد بل للطعام الباقي للحياة الأبدية. ماذا يقصد المسيح بهذا الكلام؟ أحبائي، المسيح ما بيقصد أنك أنت ما تشتغل وما تتعب مشان تاكل خبزك، لكن المسيح عم بيعلمنا بهذا الكلام ما تثني حياتك وتكرس حياتك كلها من أجل لقمة العيش فقط، لأنه هناك طعام أفضل، هناك خبز أفضل يجب أيضا أن نعمل من أجله، يجب أيضا أن نبحث عنه، يجب أيضا أن نسعى لنأكله. وهذا الخبز هو المسيح الذي قال أنا هو خبز الحياة. فالمسيح بده يقول لك حاجتك إلى شخص المسيح هي أهم بكثير من احتياجك لهذا الخبز الأرضي. وإذا أنت اليوم عم بتضحي بحياتك مشان لقمة عيش، فبالأحرى أنك تضحي بحياتك حتى تعرف المسيح اللي هو خبز الحياة اللي بيعطيك حياة مع الله. وأنا سؤالي لك، أين أنت أخي أختي؟ أين أنت؟ وكيف تشبع جوعك الروحي؟ تعال إلى المسيح الذي يقول لك اليوم أنا هو خبز الحياة، من يقبل إلي فلا يجوع ومن يؤمن بي فلا يعطش. طبعا المسيح مش قصده لما أنت بتعرفه ما راح تجوع وما راح تاكل خبز، لا أحبائي، أكيد راح تاكل لأنه لساتك أنت في جسدك وهذا الجسد لازم ياكل ويتغذى. لكن قصده لما بتكون معي جوعك الروحي، هذا الفراغ الروحي والعطش الروحي اللي جواتك راح يشبع وراح يرتوي. فالمسيح يدعوك اليوم أنك تأتي إليه لتأكل من خبز الحياة. وإلى اللقاء أحبائي في الحلقة القادمة وفي مقولة جديدة للمسيح، أنا هو.